واش ما تطلبوش الفلوس في الاول؟ راني اتصلت بوحده وطلبوا لي الفلوس. ماشي حنا، ماشي حنا، ماشي اي وحده طلبت لكم الفلوس راه حنا. انا خديجة القنياري خدامه في شركة فيرونا، ما كنطلبوش الفلوس، كنسجلوا فابور. الا شي وحده طلبت لكم الفلوس قول لها واش هذه شركة فيرونا، اكيد غتقول لكم لا. راه كاينين شركات، راه كاينين شركات كتسجلوا بالفلوس 5000، 7000، 10000، ولكن ماشي حنا. راه كل شركة وال système ديالها. حنا كشركة فيرونا كنسجلوا الناس بالمجان. انا كنمثل شركة فيرونا، انا مسوقه شبكيه في هذه الشركة هذه، دخلت من موقع من مواقع التواصل الاجتماعي بحالي بحال كمدام. اذا حتى انا راه ما ليا والو، انا خدامه وكنتخلص كل شهر، وبامكان اي وحده تخدم من دارها وغير من التليفون ديالها، بالتليفون ديالي باش درت ال salaire ديالي مع هذه الشركة هذه. راه الخدمة ساهله وما ساهلاش. اذا بالنسبة للناس اللي باغينها باردة راه غتجيهم هذه الخدمة صعيبة، وبالنسبة للناس اللي معوله انها تخدم وتجيب هاد راه غتجي هذه الخدمة ساهله. علاش؟ لان اختي كنخدم في داري وغير من التليفون، وكتقول لك وحده انا ما كنعرفش الناس، كلشي غتعرفيه. مواقع التواصل الاجتماعي كيعرفك بالناس. ما كتعرفيش ديري فيديو، حنا نعطيوك les vidéos. ما كتقدريش تطلعي ب live، نطلعو حنا ب live ونطلعوك معنا تهضري غير بالصوت. ما بغيتيش تطلعي تهضري حتى بالصوت، لا غادي تخدمي غير في الواتساب. غير من مورا الواتساب درنا الصاليرات ديالنا. راه نهار بديت البنات انا ما كنتش كندير les vidéos، ما كنتش كندير les lives، ما كنت ندير حتى شي حاجة، كنت نخدم غير في الواتساب. ما عرفني حتى شي واحد. الا كنتي لالات العيالات وكنتي لاله ومولاتي، حتى شي واحد ما غيعرفك بانك خدامه، حتى يبانوا عليك الفلوس وتبان عليك الخدمة. اذا الخدمة حلال طيب. التجارة الالكترونية، تجارة تسويق شبكي مع شركة فيرونا. اللي بغات تتعلم راه عندنا groupe واتساب نسائي فيه غير العيالات من طنجه حتى للقويره، كل وحده غتاخدي منها فكرة، كل وحده غتاخدي منها معلومة. اذا راه ما يمكنش تدخلي ال groupe فيه مثلا 700 ولا 800 ديال العيالات وراه كلهم تيكذبوا، راه ما يمكنش. راه حنا اختي خدامه، حنا بوليداتنا، حتى حنا ما كملناش قرايتنا، ما جابش الله، تزوجنا وجلسنا عندنا وقت الفراغ، جات هاد الخدمة قدام عينينا، شدينا فيها بيدينا وبسناننا، حنا خدامين، حنا كنتخلصوا. كانوا ناس السبب لينا وحنا دابا راه سبب للناس. ما تعرف يكون هذا الفيديو فالخير عليك كما كان فالخير عليا وكان فيه الخير على بزاف ديال الاخوات. الا كان مكتب لك ربي رزق راه غتخدمي بيا ولا بلا بيا. والا كنت كنبان لكم انني صادقة ولو غير 0.0005%، ما تردديش، دخلي اختي وكذبينا كما كنقولوا، دخلي نصيفطوا لك les virements، دخلي تشوفي، ما ديري حتى شي حاجة، ما تعطي فلوس، ما تسيني contrat، ما ديري حتى شي حاجة. دخلي اختي استمعي، ولكن استمعي وفهمي وسولي وعاودي سولي، من حقك نعطيوك المعلومة ومرحبا بك. وإلا كتب لك ربي رزق راه غادي تخدمي، ولكن الخدمة راه ماشي سهلة، راه كتبغي الكفاح، كتبغي الحضور، كتبغي الرغبة، كتبغي النضال، كتبغي بزاف ديال الحوايج. فمرحبا بكم واهلا وسهلا، وراه التسجيل فابور مع شركة فيرونا. شي حل الشعر الدهني والرطب، عندنا حبيباتي جميع حلول الشعر الرطب، الدهني، الجاف، المتساقط، فطريات الفروه ديال الراس، مشاكل البشرة بجميع انواعها، سواء الكلف، سواء النمش، سواء توحيد لون البشرة، سواء الحبوب، الكزيمه، الصدفيه، اي حاجة، اي مشكل كتعاني منه عندنا الحل ديالو مع منتوجات فيرونا المرخصة من وزارة الصحة المغربية والاتحاد الاوروبي، وحائزه على جائزة الايزو لمطابقه المنتوج لمعايير الصحة والسلامة. بالنسبة لهذه الشركة هذه كتستورد المنتجات ديالها من بولونيا، اوكرانيا واليونان، وحتى هاد المنتوجات راهم تحت مختبرات الفا فارم، اذا كيتصنعوا في مختبر الفا فارم العالمي. سيروا بحثوا عليه وراه غادي تلقاو عليه مجموعة ديال المعلومات اللي غادي تفيدكم قبل ما تسجلوا معنا. اذا مرحبا بكم واهلا وسهلا. شركة فيرونا كتوفر لكم مجموعة ديال المنتوجات اللي كتستعمليهم وانت مرتاحة نفسيا، وكتبيعي للناس ديالك وانت مرتاحة نفسيا. مادام ولات الشعر الدهني ورطب دخلي عندي وغادي نعطيك la gamme اللي غادي تخلي شعرك شوية ناشف، ما غاديش يبقى رطب، ما غاديش يبقى دهني، وغادي تخلي الرطوبيه ديالو بل وغادي تزيد من الرطوبيه ديالو. العيالات اللي باغيين يتقداو من عندنا منتوجات راه عندكم تخفيض ديال 30%، والعيالات اللي جالسين في الدار وبغاو فرصة عمل من البيت، شركة فيرونا كتوفر لك هذا الحلم هذا، انك يكون عندك تاتي مشروع من البيت ديالك ومن وسط وليداتك. تواصلي معايا وغنزيد نشرح لك اكثر على الشركة وطبيعه العمل. مرحبا بك.